بما اننا داخلين على الصيف ودرجه الحراره هتبتدي ان هي تعلى معانا، فتعالى اقول لك لو العربيه بتاعتك سخنت وانت ماشي تعمل ايه. في البدايه لازم تكون عارف ايه هي دوره التبريد بتاعه العربيه كويس جدا، وتبقى عارف الاسباب اللي تخلي العربيه كمان تسخن عشان لو سخنت تعرف تتصرف معاها. انا في دوره التبريد بيبقى عندي 3 عوامل اساسيه بيدخلوا ميه للموتور بتاع العربيه، فاهمهم واولهم وهي قربه الميه. قربه الميه بتبقى موجوده عندي بالشكل ده. المفروض قربة الميه دي بتبقى خزان الميه بتاع العربيه. طيب قربة الميه او خزان الميه بتاع العربيه ده المفروض ان الميه جواها بيبقى ليها ماكسيمم ومينيمم، فالميه ولا تزيد عن الماكسيمم ولا تقل عن المينيمم. فانا عندي هنا اول سبب ممكن يخلي ان العربيه تسخن معايا ان منسوب الميه في القربه دي ينقص. ايه اللي هيخلي منسوب الميه اصلا ينقص؟ ممكن اكتر من حاجه. ممكن تسريب حصل عندي في العربيه، او ممكن ان الميه قعدت تتبخر يوم بعد يوم بعد يوم، فادت ان الميه نقصت بشكل كبير جدا فمبقتش كافيه ان هي تبرد العربيه. المهم ان الميه عندي ناقصت، فعشان كده مهم جدا ان لو العربيه بتاعتي قديمه اتابع قربه الميه دي كل يوم، ولو العربيه جديده ممكن اتابعها كل اسبوع او كل اسبوعين، عن طريق ان انا باجي افتح القربه بتاعت الميه ديت كده بالراحه، وببدا ان انا ابص فيها. لو لقيت ان الميه واصله لغايه الماكسيمم بتاعي او الحز ده فيبقى كده الميه بتاعتي تمام. لو لقيت الميه اقل من كده يبقى الميه بتاعت العربيه كده ناقصه، وابدا ان انا ازودها. طبعا الحركه ديت انا ممكن اعملها والعربيه بارده بس، لكن لو العربيه سخنت معايا ومؤشر الحراره كان عالي عندي فما اقدرش ان انا اجي افتح القربه دي على طول، لان الميه اللي جوه العربيه حتى لو ميه قليله فهي ميه سخنه جدا، فانا ما اقدرش ان انا افتحها على طول. امال المفروض ان انا افتحها ازاي؟ عن طريق ان انا ببطل العربيه واسيب العربيه حوالي ربع ساعه كده تهدى خالص، وابدا ان انا افتح القربه دي سنه صغيره خالص. بفتحها حاجه بسيطه جدا، تبدا ان هي تطلع الهواء اللي جواها كله، وابدا ان انا افتحها كمان سنه صغيره، برضو بلاقيها بتطلع هواء جامد او ضغط البخار اللي جواها جامد، فساعتها اقدر ان انا افتحها خالص. طيب انا بعد ما فتحتها خالص ينفع دلوقتي اجيب الميه واحطها جواها؟ لا طبعا ما ينفعش. ليه؟ لان الميه اللي جوه القربه او الميه اللي جوه الموتور ميه سخنه جدا، والميه اللي انا احطها طبيعي هتبقى ميه بارده، فهنا في فرق في الضغط بين الميه السخنه وفرق بين الميه البارده، فيحصل مشكله في الموتور بتؤدي ان هي بتجيب حاجه اسمه جون وش سلندر، او بيحصل مشكله في الموتور. عشان كده لما اجي ازود الميه بتاعت العربيه والعربيه سخنه، فمهم جدا ان انا بعد ما افتح القربه ديت والاقي ان القربه فعلا ناقصه، ابدا ان انا اشغل العربيه الاول وبعد كده احط. طب لما اشغل العربيه ايه اللي بيحصل؟ الميه بتبتدي ان هي تجري في المواسير بتاعتها، فالميه السخنه بتخش مع الميه البارده، بيوصل للموتور درجه حراره واحده ما بيعرفش يفرق ما بينهم، فما بيحصلش مشكله. تاني سبب بقى يخلي برضو ان العربيه تسخن او يخلي ان درجه حراره الموتور تترفع عندي في العربيه، وهي مراوح التبريد. العربيات معظمها بيبقى فيها مروحتين، وفي عربيات بيبقى فيها مروحه بس كبيره شويه. المراوح ديت ايه فايدتها؟ بيبقى ليها اكتر من فايده. اول حاجه واهمهم ان هي بتبرد الريداتير بتاع الميه. ايه الريداتير بتاع الميه؟ الريداتير بتاع الميه ده الخزان الرئيسي اللي الميه بتبقى موجوده جواه، غير قربه الميه. ده الخزان او المكان اللي الميه بتفضل قاعده جواه باستمرار. فانا دلوقتي الميه عندي بتبقى راجعه من الموتور ميه سخنه، فبتبدا ان هي تشتغل عليها مراوح التبريد دي مع الهواء اللي بيبقى جاي من الشبكه بتاعه العربيه من قدام، فهم الاثنين بيوصلوا درجه حراره الميه ان هي تبقى بارده. فلما تيجي ترجع تدخل للموتور تاني فبقت الميه عندي ميه بارده، فترجع تمتص درجه حراره الموتور وترجع تاني للريداتير، وتبدا المراوح دي تشتغل عليها وتبردها، وتفضل الدوره شغاله الى ما لا نهايه طول ما العربيه ماشيه. الميه بتخش للموتور تسحب درجه حرارته، ترجع للريداتير، المراوح تشتغل عليها فتبردها. فانا عندي هنا لو مراوح التبريد دي اتفصل، ايه اللي هيحصل في العربيه؟ اللي هيحصل ان الميه مش هتبرد. الميه اللي راجعه من الموتور عشان تبرد في الريداتير مش هتبرد، فهتفضل ميه سخنه، فترجع تدخل الموتور هتزيد درجه حرارتها اكتر واكتر، فالموتور هتزيد درجه حرارته، فالموتور مش هيبرد عندي خالص، فدرجه حراره الموتور هتترفع بشكل كبير جدا وتبقى اعلى من الطبيعي، فالعربيه هتسخن برضه. فالحل بتاعها ان انا لما بنزل من العربيه وبلاقي ان مؤشر الحراره عندي عالي وبشوف ان ميه التبريد هنا بلاقيها كامله، فتاني حاجه على طول بتيجي في دماغي ان مراوح التبريد، ومجرد ان العربيه اصلا درجه حرارتها عاليه فالمفروض مراوح التبريد تبقى شغاله باستمرار، فمعنى ان هي مش شغاله يبقى كده في مشكله او في عطل حصل فيها، فمحتاج ان انا اسيب العربيه تبرد خالص وبعد كده اخدها اوديها لاقرب كهربائي عشان يشوف المشكله اللي في المراوح كانت بسبب ايه. تالت حاجه بقى عندنا تخلي ان العربيه برده تسخن، وهي ترمبه الميه. ترمبه الميه بتاعت العربيه بيبقى مكانها في الجزء ده كده بالظبط، او في الجزء الشمال بتاع الموتور غالبا. ترمبه الميه دي بقى ايه وظيفتها؟ ترمبه الميه هي اللي بيبقى وظيفتها تقليب الميه. يعني ايه؟ يعني انا زي ما اتفقنا ان الميه عندي في البدايه بتبقى في القربه، بتبدا ان هي تنزل بخراطيم كده عشان تخش على الموتور، تسحب درجه الحراره بتاعت الموتور كلها، وتبدا عن طريق الخرطوم ده ترجع تدخل للرادياتير.
عشان خاطر الريداتير يبدا ان هو يبرد الميه عن طريق المراوح او عن طريق الشبكه اللي قدام وانا ماشي بالعربيه زي ما كنا بنقول. فترجع الميه تخش عن طريق الخرطوم ده كده، ترجع تخش تاني جوه الموتور. فالميه اللي راجعه للموتور ميه بارده فتخش فتسحب درجه حراره الموتور، وهكذا، وتفضل الدوره دي شغاله باستمرار. فانا عندي ترمبه الميه هي اللي بيبقى دورها ان هي بتقلب الميه او تمشي الميه في المواسير دي كلها. فتخيل بقى انت معايا دلوقتي ان ترمبه الميه دي عطلت او وقفت عن الشغل بتاعها، ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان الميه السخنه هتفضل موجوده جوه الموتور زي ما هي، والميه البارده هتفضل موجوده في الريداتير زي ما هي. فولا الميه البارده هتعرف تخش للموتور عشان تبرده، ولا الميه السخنه هتعرف تطلع من الموتور عشان خاطر تبرد، فالعربيه هتسخن برده. ترمبه الميه باظت معايا، هعرف ازاي؟ هعرف عن طريق حاجتين، ان انا لو عداد الحراره اترفع معايا هعمل زي ما بعمل كل مره، هنزل اشوف الميه بتاعت العربيه، هلاقي الميه كامله ومش ناقصه. هبص في المراوح بتاعه التبريد، الاقي مراوح التبريد برده شغاله بس العربيه سخنه. يبقى هنا السبب الثالث على طول هو اللي هيجي في دماغي، ان ترمبه الميه هي اللي بايظه وما بتقلبش الميه، فعشان كده حصل السخونيه بتاعت العربيه دي. طيب بعمل ايه؟ بسيب العربيه برده تبرد خالص، وبعد كده بشغلها واجري بسرعه على اقرب ميكانيكي واقول له غير لي ترمبه الميه او شوفها ما بقتش شغاله ليه. ويبقى بالشكل ده انا عرفت ازاي ان لو العربيه سخنت معايا ممكن ابردها، او ممكن على الاقل ما يحصلش مشكله في العربيه، واتفادى ان انا اخش في قصه ان العربيه الموتور بتاعها يحصل فيه مشكله كبيره، وممكن اضطر ان انا كمان اغير الموتور بتاعي.